في هذا الفيديو هذا جبت لكم اغرب الحسابات في لعبة فري فاير اللي فعليا حسابات مرعبة ومخيفة. قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا ما تنساش دير like وواحد subscribe وفعل الجرس باش يوصلك اي فيديو جديد نحطو في القناة. بلا ما نطول لكم بزاف في المقدمة، let's get started. اول حساب معنا في هذه القائمة هذه هو هذا الحساب هذا اللي 30 يوم ما دخلش ال compte ديالو. السمية ديالو هي هذه، المهم سميتو سيفيت، عنده 51 في ال level. افاتار، فعليا افاتار ما عمرني شفتو في لعبه فري فاير، فعليا بالنسبة ليا ما عمرني شفتو. هذا ال banner يقدر يكون ما من جيبو، الله اعلم، ما عرفتش انا هذا الافاتار من خيدو. المهم غنديرو فحص الملف الشخصي. حاجة كنلاحظوا ان عنده 391 like، يعني لايكات ضعاف بزاف، رغم انه ما كيقصرش بزاف. نمشيو الدراري نقاط الفيرباسات وغنشوفوا منين بادي. oh my god، خونا بادي من ال overpass ديال ساكورا، عنده الهيب هوب، عنده ال overpass الثالث والى غير ذلك، ومشوبي overpass واحد اللي هو ال overpass السابع وعنده 176 في ال overpass. فعليا شيء اسطوري بمعنى الكلمة. عنده شي بويا باسات ولكن ما مكملهمش، واعتقد انه يا معتزل اللعبة يا ما بقاش كيلعب، يا ال compte ديالو طرا فيه شي مشكل، الله اعلم. ولكن بما انه ما مطلعينش لينا ان ال compte يعني محظور، فبين انه اعتزل ولا ما بقاش كيلعب اللعب. المهم هذا هو ال skin اللي لابس، هذا التيشيرت فعليا قديم بزاف. donc هذا هو الحساب الاولي معنا. ندوزو للحساب الثاني. ثاني حساب معنا في هذه القائمة هذه هو هذا الحساب هذا، ال level ديالو 45 وكذلك 30 يوم ما داخلش ال compte ديالو. نديرو هيدا وغادي نفحصوا الملف الشخصي ديالو. 178 like. هاد خونا هذا ما عرفش مين اين قرينا. المهم غادي نهبطو. oh là là، عنده ال overpass ساكورا، عنده ال overpass بوب الجمجمة القراصنه، ومشوبي هاد ال overpass هذا ديال التنين، وباقي الفيرباسات ما مشوبيهمش. فاعتقد بشده ان هذا ال compte هذا تبانا ولا اعتزل اللعبة ولا ما بقاش كيلعبها نهائيا ولا ما بقاش مهتم بها. وندوز الحساب اللي موراه. ثالث حساب معنا في هذه القائمة هذه هو هذا الحساب هذا اللي عنده هذه السمية هذه شينويه كوريه، المهم صينيه، هذه كتبه صينية هذه ديال اللغة الصينيه، 30 يوم ما داخلش. هذا ال banner وال avatar، بالنسبة لهذا ال banner هذا ما عمري شفتو في اللعبة نهائيا. غنديرو فحص الملف الشخصي. okay، فري فاير ديال الصين، واقيلا مكتوبة ديال الصين. عنده واحد like، غنزيدو ليه like باش تولي عنده جوج اللايكات. هنا بادي من ال overpass ديال ساكورا، عنده ال gamer، عنده هاد ما كانش كيلعب اصلا خونا، ما كيلعبش نهائيا. عنده ال booyah pass، لا تزيدو شارة واحدة ديال ال booyah pass، يعني كتزيد ليه اللعبة كتعطيها ليه، يعني ال booyah pass هاد الواحد في ال level كيبداو معاك اصلا، هي ملي كيجي ال booyah pass كيكون عندك اصلا واحد. donc هاد خونا هذا 100% باقي عنده ال compte ولكن ما كيقصرش، ما مهتمش باللعبة نهائيا، ولا حساب ديال ال test. ندوزو الحساب اللي موراه، والحساب الرابع اللي معنا في هذه القائمة هذه هو هذا الحساب هذا اللي الافاتار ديالو فعليا قديم. احد ان الافاتار قديم بزاف، 30 يوم داخل، 40 في ال level. oh my god، دابا كيف يعقل عنده شارة ديال ال overpass اللي معروف ديال الساكورا، عنده 40 في ال level وعنده يلاه جوج like؟ اعتقد انه في ذاك الوقت ما كانوش اللايكات، يعني overpass ديال ساكورا شحال هادي ما كانش انه يديروا لك like، يعني هادشي اللي استنتج. واعتقد ان هذا الحساب guest، دخل بيه مولاه guest وصافي باش يلعب ويخرج. donc هذا هو الحساب، فعليا حسابات والله غريبة وعجيبة. donc دوزو الحساب اللي موراه. الحساب اللي قبل الاخير هو هذا، عنده 45 في ال level، سميتو شيرون، 30 يوم ما داخلش. Donc نديرو فحص الملف الشخصي. كيف ما كتشوفوا هاد خونا هذا عنده 192 like. donc نشوفوا، oh my god، عنده الفيرباسات كاملين القدام من الساكورا وانت طالع. خونا من هاد ال overpass هذا ديالاش؟ ديال الشعار البنادق الملكيه، من هاد ال overpass هذا خونا اعتزل اللعبة تماما ولم يعد يلعبها للاسف. فعليا كتشوفوا هاد الحسابات القدامين، وفعليا اللي عجبني اكثر هو انهم مشوبين، يعني عارفين علاش غيشوبيو على لعبه اصلا ما كتستاهلش، علاش غيشوبيو على لعبه اصلا هي ما مهتماش بيك، لعبه غتشوبي عليه وغادي دي لك فلوسك باطل، فهمتي؟ غتلعب وصافي وعندك compte قديم ب skin ولا بلا skin، المهم لاعب. الدراري ندوزو للحساب اللي مورا. الحساب اللي مورا هو هذا الحساب هذا اللي حساب باين عليه ديال الصين ولا level الكوري ولا الله اعلم، level ديال 41، افاتار باين قديم. ندخلو نشوفو. okay، خونا باينة معتزل اللعبة ولا ما كيلعبش، عنده من ال verre pass ساكورا وانت طالع جميع ال verre passات، ولكن ما مشوبيهمش. هذه هي الحاجة الغريبة والحاجة الزوينة في نفس الوقت. المهم عنده 27 like، عاديه، يعني السمية ديالو عاديه. ما فهمتش الدراري، هاد الحسابات vraiment غريبين عجيبين. الدراري، هادشي اللي كان في هاد la vidéo، نتمنى يعجبكم الفيديو خفيف ظريف، اغرب الحسابات. شحال الاول ما جاش تفرج فيه، مشي تفرج فيه، وهذا هو الجزء الثاني ديال اغرب الحسابات في لعبه فري فاير. بلا ما نطول لكم، نتلاقاو في فيديو جاي. peace.